السلام عليكم الخوت، دائما كيف العادة جيناكم بواحد الفيديو جديد. اليوم جبنا لكم واحد الشال ديال الامارات، crêpe dégradé بالحجر. غادي ندوزو معكم اللوينات اللي فيه. كيجي على هذا الشكل هذا، châle crêpe dégradé هو بالحجر، finition تبارك الله راه كاين، الله يبارك. اللوينات جاو متناسقين، كاين فيه هذا اللون ال gris وكاين فيه الكحل، الكحل بال marron هو هذا. تشوف فيه جا خفيف طايح ديال الصيف، جا فيه هذا ال mauve بال dégradé ديالو كيجي على هذا الشكل. كاين ال gris بالكحل بحال هكا، وكاين ال beige، beige doré بالكحل. كاين فيه الكحل ب marron مفتوح شوية، marron غادي بحال القرفي. كاين فيه هاد ال rose cachemire بال dégradé ديالو مغلوق ومفتوح، وكاين فيه هاد ال beige، beige مفتوح بالباج مغلوق. تقريبا الالوان جاو فيه متناسقين مع بعضياتهم. كاين فيه ال bleu marine بالفاتح ديالو كيجي على هذا الشكل هكا. كاين الكحل بال gris كيجي مضوبل فيه. كاين فيه هاد ال rose cachemire، saumon، سمح لي. كاين الباج مغلوق شوية بال dégradé ديالو يجي بحال هكا. وكاين الموف فاتح بموف مغلوق، هذا موف واحد اخر عاوتاني. كاين فيه هاد الشيبي، وكاين فيه هاد الخضر، هذا خضر بالخضر مفتوح عليه شوية حتى هو. ودائما كيف العادة بالنسبة للناس الجملة اللي خاصو شي حاجة يتواصل معنا على الرقم ديالنا، وبالنسبة للناس ديال ال détail اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها ويصيفطها لينا، وحنا غادي نتواصلوا معاك ان شاء الله ونليفريو لك السلعة ديالك، والله يسر الامور للجميع. السلام عليكم.